عندك هدف ومركز عليه ونفسك تحققه؟ اوعى تيأس. حاولت كتير، عافرت ووقعت وتعبت وحسيت ان تعبك قاعد بيروح على الفاضي. اسمعها مني، اوعى تيأس. شايف ان الناس اللي حواليك بتنجح وبتوصل وانت واقف مكانك محلك سر وما بتتقدمش خطوة لقدام؟ خليني اقولك، اوعى تيأس. زمان قالوا لنا ان وعد الحر دين عليه، فما بالك بوعد رب العزة سبحانه وتعالى ليك، اللي وعدك وقالك إن لا نضيع أجر من أحسن عملا. صدق الله العظيم. اجتهد واسعى واعمل اللي عليك وانسى النتيجة، أصلها مش بتاعتك. ربنا هيديك على قد تعبك وأكتر كمان. وخليك واثق في اختيار رب العزة ليك سبحانه وتعالى. فلو انت عندك هدف، عايز تنجح في امتحان، عايز تشتغل، عايز تتجوز واحدة بتحبها، عايزة ربنا يرزقك بولاد، عايزة الرزق، عايز الصحة، خليني أقولك، مهما كان هدفك هو ايه، اعمل اللي عليك واسعى واجتهد. بس اوعى تيأس. عارف ليه؟ لأن اللحظة اللي انت هتيأس فيها هي اللحظة اللي هتوصلك لهدفك. بس طبعا لو ما استسلمتش ليأسك. عارف ده بيحصل ازاي؟ في دراسة اتعملت على شخصين، كل واحد منهم كان عنده هدف ونفسه يحققه ويوصل له. واحد وصل لهدفه والتاني استسلم في وسط الطريق ويئس ووقف. ولما عملوا دراسة عليهم لقوا إن الاتنين بيوصلوا لنفس النقطة وبيحسوا بنفس المشاعر، مشاعر اليأس والإحباط. بس الفرق ما بينهم إن اللي موصلش لهدفه لما تعب في اللحظة دي بص لقدام، بص على هدفه وشاف إن هدفه بعيد جدا، لسه بدري قوي عليه، صعب جدا إنه يوصله، ده هو تعبان ومش قادر، فيئس وتخلى عن هدفه. ووجدوا ان الشخص اللي حقق هدفه لما وصل لنفس اللحظه نفس النقطه وهو تعبان بص لوراه وبصش لقدام، وشاف هو ازاي انجز خطوات واخد خطوات لقدام، حتى لو ما كانتش الخطوات دي خطوات كبيره، بس حفز نفسه وقال ما دمت قدرت اخطي الكام خطوه دول، ان شاء الله هقدر وهوصل وهحقق هدفي بعون الله. وكمل في طريقه وفعلا وصل وحقق هدفه. وانت كمان لما يكون عندك هدف هيقابلك عراقيل، هتقع وهتتعب وهتقابل ناس هيقللوا من عزيمتك ويحبطوك، اوعى تسمع لهم. خلي عندك ايمان ويقين في ربك ونفسك بعد ربنا. خلي عندك يقين انك ان شاء الله هتوصل بعون الله، هتوصل وهتحقق كل اللي نفسك فيه مهما كان الواقع بتاعك بيقولك مستحيل ومش ممكن. مع الله مفيش حاجه اسمها مستحيل، بس انت اسعى وارمي توكلك على الله عز وجل واوعى تيأس. خلص الكلام. لو استفدت من الفيديو اعمل لايك وشير عشان غيرك يستفيد وانت تاخد الاجر والثواب. اما بقى لو لسه ما اشتركتش في القناه اشترك دلوقتي حالا عشان يوصلك كل جديد. بحبكم في الله. هدية محمود.